ربي ربي من كل من كل ذنب ذنب وأتوب وأتوب إليه إليه لا حول لا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم العلي العظيم أستغفر الله أستغفر الله ربي ربي من كل من كل ذنب ذنب وأتوب وأعوذ إليه إليه لا حول لا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم العظيم اللهم اللهم صل على صل على سيدنا سيدنا ومولانا مولانا محمد محمد اللهم اللهم صل على صل على سيدنا سيدنا ومولانا ومولانا محمد محمد اللهم اللهم صل على صل على سيدنا سيدنا ومولانا ومولانا محمد محمد